السلام عليكم خويا، ها وديتنا على قبر اخوك الله يرحمه. طبعا وصفك كله غلط، تعبت تعرف. هاي صار يعني 7 ايام، هذا اليوم السابع اللي اجيت اندليت. انت تقول بجهة المرحومة حجية قطيزة، لا مو يمها، قدامها ويصير على اليسار قبره. قدامها فد 200 متر هيج على اليسار يصير قبره، مو على اليمين. طبعا تعبت بالوصف بس تدلل بخدمتك. الحمد لله من قدرت اوصل. الله يرحمه ورحمته الواسعة.